ركت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد.